عسلامة، مرحبا بكم في خليك فاشن. في ليميسيون نتاعنا باش نحكيو مود، باش نحكيو غولوكينغ. في كل مرة باش ناخذوا دو كانديدا ربحوا معنا باغ اس ام اس باش نعملوا لهم غولوكينغ. الغولوكينغ باش يكون في الحوايج، في الصبابط، في لي زاكسسوار وفي المكياج اي كوافور زاده. اليوم معنا دو كانديدا ربحوا معنا باغ اس ام اس. غادة واشرف. عسلامة. غادة عسلامة. غادة 24 من تونس. غادة علاش تحب تعمل غولوكينغ؟ نحب نعمل لوك جديد، حاجة ما جربتهاش قبل كونسيرنو شعري تو. بالنسبة لللبسة نحب نرى روحي نلبس لي كولور فرونسي، دونك نحب نبدل شوية نلبس لي كولور كلير، حاجة جديدة. حاجة جديدة. معنا اليوم زادة عسلامة. أشرف من تونس 22 إتيديون. أشرف علاش الغولوكينغ؟ بون ولا نحب نبدل اللوك نتاعي، نحب نبدل التيم نتاع حوايجي، استنست ياسر بالسبور، نشوف اللي سبور شيك يمكنش يخرج عليا خير. بون زاد كونسيرنون شعري ما لقيتش معاه حتى حل، جيتكم لهنا باش تلاهوا بيا اون مود بروفيسيونيل فوالا. باش يكون معنا في البروميير بارتي صالح بركة اللي هو ستيليست باش تلهي بالغولوكينغ فيستيمونتير، باش يكون معنا زادا ستيفي في الكوافور اي ماكياج. توا نتعداو الطول. صالح. صباح. صالح عليك. اهلا بيك مشرف واشرف. عسلامة. مشرف هذا مرحبا بيك. الهيم. الهيم. صباح لاباس صالح؟ صباح. Let's go, man. My name is Ali, nice to meet you. Can I tell you, baby? Look around, there's a whole lot of pretty ladies, but none like you. You shine so bright. Yeah. I was wondering if you and me could spend a minute on the floor up close, getting lost in it. I won't give up without a fight. I just wanna. دونك الهام حبيت نقول لك اللي لي كورد الحبال هذايا سنه لا موضه برشا، نلقاو في السيكان، نلقاو في السراول، نلقاو في لي فيست، نلقاو في الصبابط، في لي جوب زاده وفي لي زاكسسوار، فما الشراك ولا يقدون باللي كورد فوالا. دونك التوني كلها بازيه على السوريه. اخترت الالوان وكومبوزيت، قلت شنو ينجم يخرج ما يخرجش. انا حكيت فما ديتاي واحد اخر هذايا في النو ياسر حلوه، و بليس نلقاو سني برشا سواري فيهم دي نو في اليدين، فما ميم دي فيست، سي ان ديتاي تري على مود. لي ماتيير السوريه، ان فيت السوريه سي دو فيسكوز، والسروال كوتون، والجيلي فيسكوز زاد مي على الماء عادي. انا التوني دارت لي سامباتيك برشا براتيك، نجم نمشيو بها في برشا بلايص. فرانشمون عجبتني على الاخر، برافو للكومبوزيسيون مزيانه. I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. صالح لا توني محلاها مزيانه برشا. حتى انا ياسر عجبتني، اون فيت لو مارين وريتيها برشا، البلون من لوطا سامباتيك، اون بليس هارمونيوز لا توني كلها ياسر حلوه. دونك حبيت نسالك توني كي من هكايا كيفاش نجموا نستعملوها؟ اون فيت موا جو تروف سي سبور تري اليز، تنجم تمشي تخدم بها، تمشي تقرا بها، كول على الاخر هي لا كول هي على الاخر. Now and naked, you say I'm a kid. My ego is big, I don't give a shit. And it goes. يا شيخ. مانيفيك. سي كلاس. Till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got them moves like Jagger. I've got them. لا على روبا بيكولور، زوز الوان، افيك ان نو. اما انا الهام يظهر لي ياسر كبرتها. نحن نحبوا نعطيوها ان كوتي كول سبور، خاطر هي غادا ياسر تلبس كلاسيك شويه. It's hard when you feel like you're broken and scarred. Nothing feels right, but when you're with me, I'll make you believe that I've got the key. Oh, so get in the car, you can ride it. صالح كملنا شوبينغ نتاع غادا الكل، نتعداو
صبابط؟ صبابط فوالا. فما حاجة أخرى نسيناها. أشرف وينو؟ It's oh so quiet. Shh, shh. Went from Mr. 305, Dade County, to Mr. Worldwide, all around the world. Now, we're international, so international, international, so international. Down pretty much all around the world, all around the world. I don't play baseball, but I've hit a home run all around the world, all around the world. I've been to countries and cities I can't pronounce, and the places on the globe I ain't know existed. In Romania, she pulled me to the side and told me, "Pit, you can have me and my sister." In Lebanon, yeah, the women are bomb, and in Greece, you guessed it, the women they sweet. Been all around the world, but I ain't gon' lie, there's nothing like Miami Heat. Alors, الكولور اللي اخترتها على خاطر زرقاء على خاطر لا موضة وحبيت نعطي اون توش دو كولور لو تونو مي بون يظهر لي اللي هو ياسر ازرق بارابور اللي اخترناه. وي انا جيم بوكو. محلاها. أليس فيها؟ هكا نكونوا كمان كل شيء مع غادة. تو باش نمشيو لأشرف. Me not working hard. Yeah, right, picture that with a Kodak. Or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak. Took my life from negative to positive, I just want y'all to know that. And tonight, let's enjoy life. Pitbull, Nadia, Neo, that's right. I want all of you tonight. Give me everything tonight. For all we know. والله لمينا برشا شوا، عملنا on a fait le tour vite fait. لمينا برشا الوان لي توندونس تاع السنة. مش على وجهي خاطر بابنا صغير شوية وبشعره صغيرة شوية. On va essayer de donner beaucoup d'allure للستيل نتاعو. أنا personnellement les couleurs عجبوني. شوفوا أشرف. Ok, on attend. Insane the way the name growing, money keep flowing, hustlers moving silent, so I'm tiptoeing. So keep blowing, I got it locked up like Lindsay Lohan. Salut. Alors. Hey, عندي شوي. If you're right, baby, can't promise tomorrow. نبداو بالصباط الأصفر. علاش alors. اخترناه؟ لا مش نبدا بالصباط بلوتو انا جي كومبوزي البولو خاطر هو اللي تيقبل تيشيرت هو بولو. وي خاطر الديتاي هذا ما شفتوش. فوالا هو سي ان بولو. اوكي. فوالا دو بوتون فيه une sorte de تريزة هنايا دي درابو et c'est un bicolore ou c'est un tricolore خاطر tu as trois couleurs. دونك خدينا صباط بارابور للكولور اللي لهنا. non pas forcément selon la gamme كاملة خديته انا خديت لو جون في الصباط pour casser خاطر عندنا un caramel un chocolat un mocha pratiquement وهوني un camel donc c'est toute la panoplie terre couleur terre voilà. هو l'écharpe faut dire que c'est في السنات la موضة je trouve normalement écharpe في الصيف mais bon c'est un accessoire mode سنة هو l'écharpe باش نراوه partout. Les couleurs créatives سنة très à la mode. Le marioul, je l'ai associé avec une chemise en jean. En plus, la chemise fait des nuances, fait des lavages jaune, jaunâtre. La surpiqûre est moutarde, donc ça va avec. Le sabat, un peu, c'est un jaune acidulé. نلقاو سروال jean كيف on retrouve un rappel في الsurpiqûre. كيف c'est un peu moutarde, c'est le fil du jean. صالح نبداو شوميزة كارو بنطلون جين صبات حلفة غادي نشوفوا فيه رجع على مود. Oui, ça fait عامين pratiquement الحلفة رجعت على مود. اي لنسي ولا الرجال. تعرف صبات حلفة تلبس في الصيف اوتوماتيكمون. C'est très léger à porter.
وتوال من فوق وفما il y a plusieurs سي couleurs. براتيك على الاخر. Pratique. En plus, ils ont fait d'autres designs, يعني ils ont rénové le style, etc. قاعدين نشوفوا نذكرهم قبل فما كشليك الحلف عرفتهم. Exactement. توا نشوفوا في سبابط فما دي باتو. Voilà, etc. يعني vraiment, ils ont revisité le halfa. C'est bien. La chemise à carreaux, parce que les carreaux, ça reste tout le temps à la mode. Encore sné, parce qu'il y a beaucoup de détails, de surpiqûres, des empiècements, des rabats de les poches. Ou on ose, voilà, on a osé des couleurs, on n'osait pas les mettre مع بعضهم قبل. Par exemple, عندنا le bleu et le mauve هكا. C'est la même, en fait, si tu veux, c'est les mêmes dérivés, mais قبل on les mettait pas ensemble. الكوب تاع الجين انا عجبني برشا الديلافاج اللي فيه ولي ديتاي. الكوب elle est magnifique, c'est une coupe slim. فما ان ديتاي محلي في الصبات فما دو طون تاع غري هكا. اي دو طون دو غري ouais. Everybody in the club, there's a little something you should know. Look at her go on the dance floor. She's amazing on the dance floor. When she moves, girl, I want more. Oui. Alors, قبل. توني محلاها. جيم بيان صبات تقولوا انت باتو. اي سي دي باتو. علمتي لي انت ما نعرفهاش. دونك انت تفسر لنا انت تعطينا لي ديتاي تحكي لنا عليهم اكثر. انا اللي عجبني في باغ اكزومبل نبدا بالفيستا. الفيستا فيها ديتاي صح له كل ما هو مع الديتاي هذايا كي في ان بو يونيفورم. عندنا ديتاي اخر اللي هو دوبل زيب. يعني فهمت تنجم كيما تحلها تسكر هكا كيما تزيد تو لا جوست اكثر عليه هو. فوالا. يعني انا يعجبوني برشا لي بياس اللي فيهم ريشيرش. فوالا شفت لو اجوستي عليه وتتسكر ليجيرمون هكا ديكالي مش في الوسط. عندنا سوريا زرقاء كلاسيك. سوريا فيها كول تاع بولو. C'est qu'il y a un truc original زادا. Vraiment يعني les gens qui ont fait ça bravo. عندنا جين زادا كيف فيه beaucoup de serpicure. فيه les détails تاع الديلافاج. دور هكا خلينا نشوفوا لا دور العكس. Voilà, on a beaucoup de délavage, يسرح له. فما ضربات هكاك الغراتاج et tout ça, يسرح حلوين. Au niveau des poches, c'est recherché. تنجم تدور بالتالي. تزيد تدور بالتالي. Voilà. في les poches arrière, on a beaucoup de délavage حلو, des grattages يسرح له. Voilà. Surpiqûre, c'est très riche en surpiqûre. Voilà. صالح عندي اون كيسيون من قبل ديما نخمم فيها وما لقيتليش الريبونس. الكلاسات شبيهم الكولور نتاعهم نختارهم كيفاش؟ والله الكلاس تو ديبون من جينيرالمون يا بيض مع سبيدري ولا كحل مع صبات معناها والله كلاسيك. maintenant on n'a plus de règles. Maintenant on met les couleurs sur le classe, on met les chaussettes rayées colorées, on met les chaussettes rayées gris, noir, blanc. يعني beaucoup de règles في المود تكسرت. c'est-à-dire معناها كي ما نحطوش كلاس غري شنو نجمو نلبسو؟ تنجم تلبس كلاس ملونين باش تكسر الحكايه كلها فهمت؟ صالح تيشيرت وشميز كاكاو من فوق عليه. C'est une superposition. La sérigraphie c'est très à la mode. Donc dans tous les t-shirts, c'est coloré. C'est des couleurs très fraîches, pastel, c'est pour l'été. La base tout ça, c'est plutôt slim pour casser un peu. On a repris le blanc pour les savates Théo. You yap too much about the penny, Annie. This mechanic so uncanny. X-Men, your ex-boyfriend should take me.
معنا طيارات برشا. يمشيو مع لي دو براسلي. بارفي. لقينا برشا حاجات خليهم نشوفوهم معنا من بعد. توا زدنا نمشيو للستيفي وقبل الستيفي عندنا لاستيوس نتاعك انت نمشيو نشوفوها. اوكي يلا. مرحبا بكم. اليوم في استيوس باش نوريكم كيفاش نكوستوميزيو قطعه قديمه. نكوستوميزيو يعني عندنا حاجه قديمه اون بياس مريول سوريه ولا سروال ولا حاجه وناخذوا برشا اكسسوار ولا ناخذوا دي بيي ولا خيوط ولا نوار ولا دي بروش حاجات ونحاولوا نعملوها كي اون سورت دو ديكوراسيون. فوالا دونك اليوم عندنا دي ديشي نتاع قماش عملناهم نوار. فوالا ومن بعديك نحن اون بو لي ابليكي وين نحبوا. On his sleeve, won't you dance with me in my world of fantasy? Won't you dance with me? Ritual fertility. الكوستوميزاسيون تنجم تكون في فيستا مريول سروال شورت كابوت أي حاجة تتلبس. سوا نتعداو لي سوان ديما. طيب باش نخلي ستيفي يكمل الكوافور نمشيو مع بعضنا روبريك فورم ومن بعد نرجعوا روبريك ماكياج. باش نحكيو فورم انا في سال دو سبور باسين
عسلامة. عسلامة عايشك. صحيح. الحمد لله لاباس الحمد لله. بسام جينيرالمون في البيريود هذايا توانسه الكل يمشيو لسال دو سبور، عندنا الكلنا ان سول اوبجيكتيف نحيو الكرش ولا جناب. وي دونك مشكله كبيره في التوانسه دونك تبيروا نهار كامل كهرباء يجي لسال دو سبور عسلامة نحب نحي الكرش. بون المشكله اللي الكرش مربوطه برشا حاجات. لازمنا نخدموا فما دي زونترينمون سبيسيفيك للكرش. دونك اول حاجه انا ننصح بها ككوتش اللي هو الريجيم اليمونتير. بعد يجي لونترينمون يتقسم على حاجتين. فما تو سكي كارديو كيما واحد يخرج يجري يخدم مع البسكليت، وفما خدمه نتاع رونفورسمون مسكولير سبيسيفيك للكرش. فوالا دونك وفما عباد اخرين يجيو يقول لك لا انا سافا ضعيف نحب نسمن سورتو لي جون توا يقول لك فما بحر صيف دونك يحب يحضروا المسكولاسيون دي كور دو مسكولاسيون سبيسيفيك لليدين الساقين البيكتورو باش نجي نلبس قلعه. اوكي قول لي شنو لي زاستوس ولا لي كونساي تنجم تعطيهم لنا باش نقصوا لو ماكسيموم الكرش ولا جناب باسكو توا جاي بحر العباد الكل تحضر اللي باش يعرس دونك العباد الكل مخاخنا يلزمنا نقصوا لو ماكسيموم. نهارين بون جو بريزون امبوسيبل تكون في نهارين وشهر كما يقولوا التوانسه الكل دونك لازم تكون فما ثقافه الحكايه هذه دونك لازمك تفنس روحك اللي انت تترينا براتيكمون مينيموم 3-4 مرات في الجمعه avec des séances variées. En plus de ça, فما كل واحد والوبجيكتيف نتاعو، فما شكون عنده كان الكرش ما ضعيف، دونك نخدموا له الكرش ونحاولوا احنا نعملوا له تونيفيكاسيون مسكولير للبدن الكامل باش يكون بدنه هوموجين. فما نوع نتاع عباد اللي هو سمين، دونك لوبجيكتيف نتاعو اللي هو ينقص كرش، دونك اون لوريون بور دي سيونس سبيسيفيك باش ينقص في البوان نتاعو. وكما قلت من الاول راهو الريجيم اليمونتير سي كومبليمونتير على السبور، دونك كان واحد يضيع الريجيم اون ديري مش قاعد يترانا، الا بروف تلقى واحد بدنه باهي وكرشه خارجه، دونك كرشه خارجه مش خاطر يترانا ولا البروف ماهوش طياره، خاطر ماكلته مش منظمه. بس ما تنجمش تعطينا دي زاستوس دي زيكسيرسيس نعملوهم باش نقصوا لو ماكسيموم حتى نخلطوا نمشيو لسال دو سبور؟ نجمو فما دي زيكزرسيس سبيسيفيك سورتو كما قلنا التوانسه الكل عندنا مشكله الكرش، دونك نجمو نوريكم كيلكو زيكزرسيس نتاع رونفورسمون مسكولير. معناتها في الرونفورسمون هذا في الرونفورسمون اللي هما ناقصين خدمه الكارديو كما قلت لكم الجري لي كور دايروبيك لي كور دو كولتور فيزيك اللي هما يعاونوا يكونوا كومبليمونتير على الخدمه اللي باش نوريها لكم. بس اش قالك كان توريني لي زيكزرسيس؟ Avec plaisir, on y va ensemble. Donc, on va attaquer les exercices. L'exercice خاص بعضلة البطن الوسطى. Donc, on va donner des consignes. Donc, position de départ, on va reculer le dos jusqu'à le sol. Donc, vas-y avec moi. Vas-y, on monte. ونهبط. نحاول ديما نغزل فوق كي نطلع. خرج الهواء مليح وجانسبير. Vas-y. اطلع خرج الهواء واهبط. حاول باش تخرج الهواء اكثر كي تطلع، خرج والهواء بخشمك ونعاود. Vas-y. مازالونا كابتين. اخر كعبه وحاول شد الفوق، ما تهبطش، تغزل فوق، هز كتافك، tu résistes. صحيت، تهبط بشويه ونرجع بشويه للوطن. دونك حط ساقي اليمين على اليسار، حط يدي اليسار ورا راسك، نغزو مليح الفوق، ناخذ الهواء ونحاول نطلع الركب اليمين ونخرج الهواء. دونك جيسي دو مونتي بيان، اكسبيري بروفونديمون، خرج الهواء. تري امبورطون اللي انت تستعمل كان يدك هذيك. دونك ليكزرسيس سويفون، نحط ساقي اليسار على اليمين، نحط يدي اليمين ورا راسي، جوست مرميه كهو، انسبيري بروفونديمون، نحاول الكود اليمين يطلع للساق اوبوزي، دونك باش نغزو الغادي ونطلعو. خرج الهواء الفوق ونعاود نهبط ونعاود. فازي دونك ليكزرسيس هذا يخدم لنا عضلات البطن الجانبيه لي زوبليك انترن اي اكسترن، نخرج الهواء مليح ونهبط ديما نوصل الفوق. ونديري عندي حاجه الفوق، خرج الهواء الفوق ونهبط. فازي اونكور دو. لا ديرنيير باش ناخذ الهواء مليح، ناخذ الهواء مليح نوصل الفوق، جي كاتر بيان لي كود، جانسبير ونحاول نطلع بشوي الفوق اون اكسبيرون. ونهبط ناخذ الهواء مليح ونعاود نطلع، اب نهبط ديما توصل فوق، رقبتك ما تتنفاش ونطلع مليح، اب خرج الهواء ونعاود. فازي اب ناخذ الهواء مليح. هكا نكونوا كملنا روتين فورم. ميرسي كل عايشك. تعدوا للتي في شوفوا شو عمل.
هكا نكونوا كملنا نهار كامل غولوكينغ، عملنا غولوكينغ في الحوايج، في الصبابط، في لي زاكسسوار، في الكوافير وماكياج زاده. توا جا وقت الريفيلاسيون، حبيت نعمل سوربريز صغيره لغاده واشرف، جبت لهم صحابهم هما توا بحذنا. عزيمه سلام حاضرين السوربريز. مع بعضنا نهار كامل اليوم، عملنا شوبينغ، قعدنا ندورو من بوتيك لبوتيك، مشينا لسونتر ديستيتيك، عملنا غولوكينغ كامل. الريزولتا اللي تحصلت عليها توا كنت تخمم فيها انا وقت اللي بعثت لنا الاس ام اس؟ والله سافا سي ساتيسفيت بروسو ستيل شعري عجبني، الكولور لابسه زاده حسيت اللي بدلت لي كولور عجبوني، سون فلوري عجبني كلير اي تو و سافا سي ساتيسفيت سافا. اشرف وقت اللي بعثت لنا الاس ام اس اول مره قابلناك قلت لي شعرك ماهوش عاجبك واللوك نتاعك متقلق منه ديما كاسكيت وسبيلي، الريزولتا هذايا عجبتك ولا؟ بون والله جو سوي تري هورو بالحق على اللوك جديد. بون ما كنتش نتخيل روحي باش نتبدل ا سو بوان معناها. بون لقيت الحل نتاع لبستي اللي كنت استانست برشا بالسبور كيما قلت، سبور شيك حسيتو يخرج عليا اكثر ديجا في هكا نكونوا كملنا ليميسيون نتاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم. اقعدوا معنا تابعونا في ليميسيون الجايه خاطر محضرين لكم دي زاستوس حلوين برشا. مالا خليكم فاشن.